عرفنا يا سيدي لماذا فجأة انسحب الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون من قمة المناخ في مصر يوم الخميس. جاء ذلك بعد صعود الرئيس الإسرائيلي يلقي كلمته وسط دهشة وصمت وذهول زعماء العالم. واش من دهشة، واش من صمت، واش من ذهول. راهو نوفمبر العظيم، عبد المجيد تبون مطالب أنه يكون وفي لقيام نوفمبر، وهي معاداة الصهيونية ومعاداة الاستعمار ومع فلسطين ظالمة مظلومة. هذا رئيس كان صهيوني حب يصعد يتكلم، هو انسحب خلاله المكان فارغا. وهذا موقف يسجل له، لأنه نذكروا الله يرحمه على كل حال عبد العزيز بوتفليقة لما كان في قمة في المغرب شاف انذاك باراك، اعتقد يهود باراك ان لم تخني الذاكره، رئيس الحكومه الاسرائيليه، ذهب وسلم عليه سلم عليه باليد وتصافحوا، تبادلوا الحديث لبضعه دقائق. قال له لك مستعد نقدم شيء السلام. لا، عبد المجيد تبون قال لك انا اخذت بومدين، هواري بومدين مع فلسطين ظالمه ومظلومه، هو يصعد انا خليل المكان فارغ وانسحب. وطريقه الانسحاب هي طبعا فيها غضب، فيها احتقار، فيها رفض، فيها عدم اعتراف كلية. أنا أستمع لك أصلا بقطع النظر عما تحكي وعما تقول. أنا لا أعترف بك، وبما أني لا أعترف بك أترك المكان فاضيا وأنسحب. وهذا